ركزت على حد مضايقك او صفه انت بتكرهها، هتلاقي نفسك ان انت بتقابل ناس كتير منهم من الصفه اللي انت بتكرهها دي. لو اتصالحت معاها وامنت ان في حاجات حلوه وفي حاجات وحشه وتقبلتها عادي ومرت بسلام، هتمر، مش هتقف تعملك مشكله او عائق، مش هتشتبك معاها، مش هتشتبك معاها. يعني انت لو كنت قلقان، انا بحب اضرب الامثله البسيطه، يعني انت خايف قوي لا يجيلك برد ومتوجس قوي لا يجيلك برد، وقلت انا قلبي حاسس ان هيجي البرد، انا هيجي لي البرد، هتبص تلاقي البرد جالك عشان بتفكر فيه. بتكره مثلا صفه من الصفات، صفه الكذب او البخل، طول ما انت تقول انا بكره الصفه دي، هتبص تلاقي ان انت بتقابل ناس فيهم الصفه دي بالظبط. مفيش داعي انك تركز على الحاجه اللي انت بتكرهها، ركز على الحاجه اللي انت بتحبها، ركز على الحاجه الحلوه. انا بحب البني ادم البسيط الفريش المبهج كده، بحب البني ادم الصادق، بحب البني ادم الكريم، بحب البني ادم السهل في التعامل، تقول مثلا كده يعني. فانت لما بتذكر ده فانت اوريدي اوتوماتيك طلعت منك الاوامر من عقلك الباطن ومن عقلك الواعي، اوردر ان ده انت اتصلت بيه عن طريق تفكيرك في الصفات دي. لكن لما بتفكر في الحاجات اللي انت بتنفر منها وما بتحبهاش بتكرهها، اتصلت بيها برضه، هتحصل وهتيجي. لما انت تروح تتعامل مع حد وعامل حسابك انك انت قلقان لا يطلع فيه صفه وانت متوجس خيفه من انها تكون فيه، هتبص تلاقيها بقت فيه. فحاول انك انت ما تركزش على الحاجه. المخاوف عموما هي المخاوف طاقه من طاقات الجذب السلبيه، زي ما في برمجه لغويه وعصبيه كويسه جدا ان انا اقدر اغير من الحاجه اللي انا عايزه اعملها فيا، وفي برمجه لغويه وعصبيه بتتم للمجتمع عن طريق السوشيال ميديا والشبكه العنكبوتيه كلها، ان انا بطريق بالسلب. ازاي؟ عن طريق بعض النكت او الكوميك الساخر، عن طريق بعض تكرار الظاهره وشكبها، او ان انا اقعد اكرر فيها، فترسخ عندي في العقل الباطن ان دي حاجه مقبوله وعادي، وان هي مش مقبوله مثلا، يعني في العلاقات، في الخناقات، في بعض الاغاني. يعني انا مره كنت سمعت من سنين وحاجات بيقول لك ايه، ما فيش صاحب يتصاحب مثلا، امال ايه، وما فيش سوري يعني في الاغنيه اللي بتقول الحاجات دي كلها. في حاجات كتيره جدا بتبقى سيئه، فده بيتم ترسيخه في العقل الباطن، فبتجذب منه، بتبص تلاقي ان الموضوع كله تحول، تلاقي نفسك ما بتشوفش ولا تقابل غير الناس اللي هم بقوا كده، بالرغم ان في ناس مختلفه كتير وفي ناس ما بتفكرش بالطريقه دي، بس انت ما ركزتش عليهم. لو انت امنت من جواك ان زي ما انت موجود باللي بتؤمن بيه باللي بتفكر بيه، وان انت اكيد ربنا خلق زيك كتير، انت مش لوحدك، انت مش فريد في الدنيا لا، في كتير زيك، بس انت ما قابلتهمش لان انت مش على التردد بتاعهم. يعني ايه مش على التردد بتاعهم؟ مش متصل بيهم ذهنيا،